Alles Gute zum Geburtstag. Bruder, alles Gute, alles Zum Geburtstag. Wo bin ich? Gute. الدراري غادي نديرو زعما فاش انا شي جاني الفلوس. Wie bitte? Verzeihung? Runter. تمنوا معنا الدراري شي 500 الف abonnés هاد الصيف هذا. صافي auch dabei. High five. Yes، شكرا لي انا الدراري، كملت 22 سنه. ما حاملش راسي حيت شرفت. Was willst du mir damit sagen? Milch und Schokolade، حليب بالشوكولاته. خضرة تيدعي مسكين. Joyeux anniversaire, papa. Joyeux anniversaire. Alles Gute zum Geburtstag. Danke. Peace. J'aime j'aime عيد ميلاد هذا، شوفوا ما تبقاش تحمقوا علينا حنايا، قول لهم j'aime j'aime. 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 ايوا الخوت، صباح الخير. المهم شكرا لاي واحد، بلاتي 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 بلاتي، شكرا لاي واحد قال لي joyeux anniversaire. اليوم الدراري غادي نحسن هاد الغفاله هادي لانني غفلت بزاف، و غدا الدراري غادي نمشي لواحد البلاصه جديده، غادي نمشي لواحد البلاد جديده جدا، وحاجه ثلاثه نخرج الخوت. يلا vite. اول حاجه الخوت جاني شي paquet، وصلني هذا ال paquet هذا وصلتني هاد الورقه هادي اللي bon. الدراري دابا غادي نمشي عند الحجام ومن بعد نوريكم ديك الكاسكيطه اللي بغيت نشري، وقولي الراي ديالكم كي بات تجيكم. اشرا فيها فيه الحوايج وداكشي. المهم حنا بغينا نمشيو لل Snipes، Snipes هي بغينا ندخلو دابا نشوفو. يلا تسيو. حرجتينا هاد الشيء هذا، ما غاديش نحطها فوق راسي حيت مزغب فيه الشعيرات. هاد الجو هذا مزموط ومصغر. درت لكم الغنه في هاد اللقطه هادي. حتى غادي نمشيو للدار، غادي نجمع البيت وغادي خصني نخرج الفلوس باش نسافروا غدا. تيو الدراري بخير. الفلوس ما باش يخرجوا من البنكه، alors دابا اكتشفت واحد الطريقه باش نخرج الفلوس صحه بلا ما يجري ليا شي واحد شي حاجه وما يعصيني شي واحد شي حاجه. ما تشوفوا كوبيت ها 20 اورو هنا، وها 10 اورو هنايا، ها واحد 50 اورو هنايا. هاي دابا غادي نجبدو يماهم الكلب. دراري 10 اورو الاول، concentration concentration، الثانيه 20 اورو جاتني فابور. واه كي جاتكم بعدا التحسين الخوت؟ الكاسكيطه حتى هي خاصكم تقول لي كي جاتكم، فهمتوا؟ اليوم ما كليت والو من الصباح، كليت بنانه. Alors دابا شريت معايا واحد القسيس هذا وخصني نقلب على شي طواليت، فهمتوا؟ دار الماء، فهمتي؟ جيت ربع ساعه قبل الوقت. Alors دابا غادي نشدو الطياره شي وحده في هادو، واش هاد باش نجي لهاد الطواليت عادي. جمع جمع جمع، خبط جمع خبط، اش هاد الخبط اش هاد الخبط؟ امتى بيقولوا يضربوا ال youtubers عندنا الدراري بحال هاد الحطات هاد الطوموبيلات هادو؟ قال لك الاخرى BMW i8 با الدراري با بزاف بزاف. ان شاء الله الا لقينا مع شي sac خاوي شريو به هادشي كلشي مجموع عليها. انتم بحال بيشريوه. الناس اللي متبعيني في انستغرام راه عرفوا بانني حيدت هذيك السيمانه 4 الدروسات ديال العقل. كان في تندير الفيديوهات ولكن وكانوا ضروني اخويا، راه بدات ندير نص فيديو. زائد واحد الحاجه الدراري اللي بغيت نصحها على قبل ال vlog اللي فات، اللي الاجتماعيه اللي درت ديك النهار تاع 24 ساعه. ديك النهار كنت نقول لهم الشماكريه، ماشي نقول لهم الشماكريه، خانني التعبير كما يقولون، خاصنا نقولوا لهم المتشردين. بزاف كتبوا لي في ال commentaire، متفق معاكم الخوت، ما تقلقتش وانتم ما تقلقوش منا، وحنا راه بغينا نعاونوا عباد الله الدراري، وانتم خاصكم تعاونوا عباد الله، تكونوش انانيين. Peace، نتسناو الشهره ونمشيو لذاك القدم. Liquide, on veut des liquides, liquides. Allez, liquide, liquide. مقطع في التجاره، طلع في التجاره، مقطع في Ryanair، وطلع في هاد Laudamotion ولا غادي يسميني. المهم الدراري خليونا نطيرو، فاش نهبطو غادي نبانو عاوتاني. النخل دابا حنا في المغرب الدراري، غلط كاينش في المغرب، كاينين في واحد البلاد اخرى اللي هي طبيعة الحال غادي تكونوا سمعتوا دابا ديك التيت، خاصكم تقولوا في ال commentaire اين بلاد حنايا دابا. المهم الدراري غادي نعرفكم على احسن اصدقاء ديالي. ها هو سفيان سفيان سفيان، ها هو هذا بدر، هذا بجنا بدر راس الكادر، هذا سفيان، وهادو هما عشران الدراري. يلاه طلعوا ليهم براسكم. المهم دابا الدراري غادي نمشيو نديرو واحد ال plan وغادي نوريه لكم في الطريق. جلسنا تنفكروا بزاف وفكرنا بان الطوموبيله احسن حل، احسن ما نبقاو غادي في الطوبيس هادو الدراري، فهمتي؟ Google Maps خدامه، فكروا طوموبيل بطيح لكم رخيصه على التنقل بالطوبيس. هادشي اللي حسبناه في حسابنا حنايا. والله الا بحال المغرب هاد ما نقول لكمش فين، والله الا بحال واحد لقنت في الرباط كنا تشطروا فيه شي مشاكل وجي الضو هذا، تنحس براسي في المغرب هاد الدراري وحق الله بحالو والدان. صعيب على السكت. هي نزل باليزتنا. دراري، شفت شو وصلنا؟ عرفتي ما نتمناوش لكم داكشي اللي وقع لنا اليوم انا خوت اللي تنبهدل. بلا ما تعداو. راه الشوق. حشي حشي الكارطة، حشي حشي الكارطة، حشي هاديك. حسن جدا نهار هيا، واش داركم هادي؟ خشي خشنا ديك تاع الطب زوج. صافي الدراري، عارفين بنا الناس. الدراري، كاينين جوج البلايص وهنايا وهذا الشيء هذا كوزينه، micro-ondes، ثلاجه وال balcon، la piscine. فين هو la piscine؟ ها هو الدراري la piscine، بنا نعومو فيه في الليل وكاينه شي partie لتحت. دابا نضرب شت. كلشي هنايا الخوت، كلشي هنايا. تنزل لكم دابا هنايا ال unboxing ديال ال room. Unboxing ديال اللوطه. هاد التليفون لا بيهضر شي واحد. الطواليت الخوت، هاي الطواليت عاني. واحد الحاجة اللي خايبة بزاف هي تكون انت وصحابك وتكون الطواليت ما فيهاش السقطه. الطواليت ما فيهاش السقطه حاجة ماشي زينه. انا فين قلتها لكم؟ هاي والله ما bonne idée هادشي. غادي نمشيو نضربوا واحد القسيس. الدراري، والله الا اكادير by night. فنو كاف خزرو. عرفتي الماطر بلا casque، والله الا بحال المغرب هناك. ماشي المغرب. المهم شحال ما تقلش في القلوشه. تنقول لك قبيلة قلت لكم، درت لكم واحد ال question: فين انا، فين غادي؟ نتوما تقول لي le Maroc، مراكش bien sûr. كلكم تقلقتوا في القلوشه، والقلوشه بطبيعة الحال هي ديك فين تنديروا الطنجير، طلب خرطه الطنجير. هاديك لعبه تبغي تدخل من الموضوع حتى الدجاج. لا، ما دخلتش الدجاجه. مسيتي البيتزا تجي، هذا غادي تقساو، غادي باقي بيجي واحد الكباب. كباب. High five bro، high five، thank you bro، high five bro، thank you. برجر الدراري، bon appétit، bon appétit. One light. المهم انا خويا دابا جيت نهضر مع دوك الناس اللي intéressés بالقرايه في الالمان. دابا ما خلاش انت. لا، نخليها هكا. كيف ما عرفتوا، في ياماتنا حنايا ما كانتش liste A و liste B، دابا داروا liste A و liste B. وباش تكون في ال liste A خاص تبقى يكون عندك هاد الشروط هادو: 13 ونص في الباك، ال certificat ديال B1 تجيب فيها 90 نقطة ولا اكثر، ولا شي certificat تاع B. اش تاخذ دابا تجي vidéo bombe ولا اش؟ غادي يديروا على و B2 خاص تجيبو ب 80 نقطة ولا اكثر. المهم هاد الحوايج هادو هما اللي مهمين باش تدخل la liste. الا ما جبتوهمش غادي يصيفطوك la liste D. المهم الخوت، الفيديو تاع النهار سالا، ما كان لا cinématique لا والو، ما كان لا cinématique لا والو. ال cinématique ان شاء الله غدا، وغادي نقول لكم فين كاينين حنايا. زعما ال vlog الجاي غادي نكتب لكم في الاخر تاع هذا ال vlog امتى بيطلع ال vlog الجاي ان شاء الله. اش تنقول؟ المهم ال vlog الجاي تبعوني في انستغرام باش تعرفوا امتى كاين ال vlog الجاي. كان معكم بدر شهبيه. شوف خد، قبل ما نقول لكم bonne nuit، 2 الليل جانا الناس وجانا الجوع، لقينا واحد المكانة تيخشيو فيها الفلوس باش يخرج لك برجر. كاع ما تحنسل. كاع ما باش تعرفونا تحنسلنا. لقينا دوك البرجر كاملين فيهم الحلوف وداك الشيء mix، وحنا ناخذو فهمتي داك الشيء هكا بعيد. لقينا الباجي، حنا ناخذو العصير. يلا الدراري، طلعوا في راسكم، bonne nuit، peace. على خير. تشاو.